السلام عليكم إخواني أخواتي. إن شاء الله اليوم غادي نشوفوا درس جديد من دروس إليستراتور، وخلال هذا الدرس غادي نتعلموا كيفاش نديروا لو ماسك ديكريتاج، comment préparer le masque d'écrêtage, et aussi comment préparer le masque d'opacité. Donc باش comme ça نعرفوا la différence بيناتهم. D'accord. Donc l'exemple قدامنا هو هذا. غادي نحاولوا نكريو un nouveau document. On va créer un fichier, nouveau document. On dirait la taille de le modèle ديالنا format A5. Donc هنا ما عنديش لي ميزور ديال A5 par exemple. انا نشوفوا نو ما كايناش عندي A5. دونك اولا نمشي نكليكيو على لو مود امبريسيون باش كومسا يطلعوا لي لي دوني ديال هنا. الوغ A5 ما كايناش عندي، نمشي لهنايا وانا عارف لي ميزور ديال A5 ديالي سي 14,8 على 21. Là, on va majorer ça, on dirait 15 cm sur 21 cm. Voilà. Et on va renommer Hada un flyer, par exemple. D'accord. On renommer ou le fond perdu, on dirait 0,3 cm. بالنسبة les modes colorimétriques, وبالنسبة les effets de pixelisation, on va CMGN pour l'impression, ou 300 pixels par pouce pour la bonne qualité de l'impression. On dit créer. Voilà, tu as un nouveau document. Alors, كيف تنشوفوا في الموديل ديالنا هنايا كاين عندي هذا لو فون فيه بلاغير بلون فيه ان بلو سيال. دونك نمشي ناخذ ان ريكتونغل ونطراسيه من لو فون بيردو حتى لو فون بيردو هنايا. داكوغ. غنمشي نحيد لو كونتور با دو كونتور. فوالا، هاد لو تري روج سا فيدير با دو كونتور. ونجي لهنايا وندير لو فون ديالي هو اللي اون برومي بلون، ونمشي لهنايا جو في لو كولوريي اون بلو سيال. الوغ تلاحظوا بان في لا باليت نيونسيي هادي خديت لا كولور ديالي اون بلو سيال، مي هاد لو بلو سيال جاني فونسي بزاف. دونك شنو اللي غتساعدني باش نقصلو من لا تانت ديالو؟ سي لا باليت كولور. داكوغ. الوغ لا باليت كولور غنمشي هنايا نفتحها ندير افيشي لي زوبسيون ديال لا باليت كولور بحال هكذا، ونقص من لا تانت ديال لو سيون. فوالا، نزيد نقص حتى 35 هكذاك ولا 30. فوالا. الوغ سي نديروها في 35 يمكن لي نجي لهنا ونكتب 35 ديريكتومون. فوالا. داكوغ. سي جو سوي ساتيسفي من لو موديل ديالي، الوغ هنايا في هاد الحالة هادو نردهم لبليساتهم كوم سا، او بيان تمشي تندير غير انيسياليزي لي زانديسبونسابل كلاسيك، وهنايا ترد ليا لي باليت كلهم في لومبلاسمون انيسيال ديالهم. هادي غادي نفيكسيها بكونترول 2، واللي ما عندوش لو راكورسي ولا ما حافظش لو راكورسي دونك يجي لهنايا ويدير اوبجي فيرويي لا سيليكسيون كونترول 2. فوالا. داكوغ. دابا نمشيو نديرو فيشي امبورتي هذاك ليكرون اللي عندي هذاك لو بيتي بيسي. فوالا، امبورتي ونكليك على هذا ونديرو امبورتي ونجي ونطراسيه عندي هنايا على شكل هكا. فوالا. الوغ اول مسألة غادي نقومو بها هو لو ماسك ديكريتاج. الوغ باش ندير لو ماسك ديكريتاج جو دوا لو روتراسي افيك لا بلوم، ندير لي كولور باغ ديفو نحيد لو فون. الوغ عندي هذا لو نوار، الا درت لو هنا لو تراسي ديالي بلو نوار ما غاديش يبان ليا، غنحاول نديرو بلو جون بحال هكذا. نجي لهنايا ونزومي شويه، انا راه بارك على كونترول ولا با ديسباس باش تعطيني بيرمانون هاد لا لوب. فوالا، اي جو كليك كونترول موان بور ديزومي بحال هكذا. داكوغ. اون فا زومي اونكور بلوس. نجي لهنا جو في ان برومي كليك، لاحظتي ولا بليم حدا واحد ليطوال سا فودير il va commencer un tracé. جو كليك و افيك لا با ديسباس، وباش تعطيني لين دروات غنزومي شويه، نبرك على شيفت باش يعطيني لين دروات. فوالا. وهنا كذلك شيفت، وهنا عاوتاني شيفت باش تعطيني لين دروات. فوالا. وهنا شيفت. فوالا. ونجي لهنايا ما نديرش شيفت هنايا باسكو هادي انكليني شويه. جو تراس هادي اللي عندي هنايا لين دروات لا بار ديسباس باش ندفع لو بلون دو طرافاي ديالي. كليكي على شيفت. فوالا.
وهنا عاوتاني، وهنا جو كليك شيفت باش يعطيني لين droite هنايا. فوالا، هنا شيفت. فوالا، ونطلعو للفوق لا بار ديسباس. دونك شيفت. فوالا، وهنايا جو في فيرمي مون تراسي. ندير شيفت ولا ما نحتاجوش باسكو هنايا نجي نوقف فوق لو بروميي بوين دو ديبار. الوغ وباش يمكن لي نتيقن منها لا بلوم تيبان لي حداها ان بوتي رون، ça veut dire انا sur le point de départ et je vais faire mon tracé. Voilà, donc contrôle moins. Alors هنايا لو tracé ديالي الا خديت لا فليش نوار je peux déplacer avec le tracé ديالي. ها هو داكوغ. وبيه غندير لو ماسك ديكريتاج كونترول زد pour annuler. وهنايا غنسيليكسيوني ليماج ديالي و لو tracé. وندير بوطون droit créer un masque d'écrêtage. Le raccourci ديالها هو كنترول 7. فوالا، واللي بغا نتاكدوا منها راه كاينه في اوبجي ماسك ديكريتاج créer c'est contrôle 7 et pour annuler le masque d'écrêtage contrôle alt 7. ok. donc voilà, une fois درت لو ماسك ديكريتاج دابا غنمشيو نديرو لو ماسك دوباسيتي. لو ماسك دوباسيتي غادي نمشي لهنا ناخذ لا فليش نوار نكليك على لو بي سي هنا ليماج ديالي وندير ليها ترانسفورماسيون ميغوار. فوالا، غتعطيها ليا انفيرسي مي انا بغيت اون كوبي عليها. جو كليك على اون كوبي ونهبطها بشيفت ولا فلاش ديريكسيوني فيغ لو با وانا بارك على شيفت كوم سا تتمشي رابيدمون. ولا بغيت ندير واحد لاجيستمون تنحيد يدي من شيفت وتناجيستيها بحال الشكل هكذا. الوغ بوغ افاسي لا موتي ديالها بحال الشكل اللي عندي هنايا غنمشي ناخد ان ريكتونغل ندير لي كولور بار ديفو نحيد لو فون باغ اكزومبل ونطراسي ان ريكتونغل او دوسو ديال لو بي سي اللي عندي لتحت بحال هكذا. فوالا، وندير فيه ان ديغرادي بين لو نوار اي لو بلون راه كاين في قلب لاباليت نيونسي هذا. داكوغ. ومن بعد غادي نخدم بلا باليت ترونسبارونس. داكوغ، انا تنخرج باش تشوفوا الترافاي معايا. و سكو جو في فير جو في سيليكسيوني هاد لو ديغرادي دو كولور وليماج اللي تحت منه بهاد الطريقه هكذا. وانا متيقن بان هذا راه مفيكسيتو بكونترول 2 لاغيير بلون. تنسيليكسيوني هادو بزوج وتنمشي لهنايا وتنقول ليه كريي ان ماسك دوباسيتي. الوغ هنايا افون دو بروندر لوتي ديغرادي خصني ضروري ندخل لهنا هاد لا فينيت ديال لو ريكتونغل دو ديغرادي. فوالا، هاو تيبان كادغي بالبلو. عاد نمشي ناخد لوتي ديغرادي وندير ان كليك يغليسي من لو با. لاحظتيو تتبان لافير اي انفيرسي. تمشي ديكوشي هاد انفيرسي وعاد تيبان ليا ليليمون ديالي كوم il le faut. دونك جو ريبيت هنايا تنبرك على شيفت باش يعطيها ليا دغوات. داكوغ. دونك نخليها بحال الشكل هكذا. ولا بغيت نديبلاسي هذا يمكن لي نديبلاسيه على حسب لو بوزوان ديالي. فوالا، دونك نزيد شويه. فوالا، دونك سي جو سوي ساتيسفي من لو موديل ديالي دونك في هاد الحاله غادي نمشي نرجع ليسباس دو طرافاي ديالي اللي هو هذا. داكوغ. جو كليك ايسي اي لو موديل ديالي ها هو الي بيان في كوم il le faut. وهادي ردوها لومبلاسمون ديالها بحال هكذا. فوالا، دونك حنا درنا ان اكزومبل على لو ماسك ديكريتاج اي درنا ان اكزومبل على لو ماسك دوباسيتي باش كوم سا تيبان ليا ديك لا بارتي كوم لو ريفلي ديال الميغوار ديال هاد لو بي سي ديالنا. داكوغ. دونك بقات واحد المساله واحده اخرى لا بغيت ندير هاد ليكرون فيه واحد ليماج ديالنا ديال لو موديل ديالنا. on va faire imprimer écran. on va cliquer sur imprimer écran وندير كونترول في وتعطيني ليكرون ديالي بحال هذا. فوالا، ونصغرو بشيفت و الت بحال هكذا ونجيبها عندي هنايا ونصغر ليماج ديالي توجور افيك شيفت و الت بحال هكذا وناجيستيها في قلب ليكرون ديالي. جو زوم ونديبلاسيها حتى ناجيستيها في قلب ليكرون ديالي بحال الشكل هكذا. فوالا،
فوالا. دونك هنايا استعملت امبريمي كون باش يعطيني هاد الموديل ديالي. فوالا. دونك فوالا، تنتمنى ان هاد الفكره تكون عجبتكم، و تنتمنى انكم تكونوا باغمي لي زابوني ديالي. كليكيو على لايك، ولا كان ان بيتي كومونتير خليوه لي في صندوق الوصف باش نجاوب عليه في الدروس القادمه ان شاء الله. وتنتمنى ان يعجبكم هذا الموديل، بارطاجيوه على لي زامي ديالكم. تنشكركم، والى الدرس القادم ان شاء الله.